Bonjour chers camarades, j'espère que vous allez bien et que vous avez passé une très belle journée. On se retrouve pour la première vidéo des séries des explications des modules théoriques du premier semestre pour la faculté des sciences économiques et juridiques de Tanger. دونك مرحبا بكم. هذا أول فيديو من السلسلة ديال الشروحات ديال المواد النظرية اللي غادي تكون في الأسدس الأول ديال جامعة عبد الملك السعدي الموجودة في طنجة. دونك هذا الموديول اللي هو اسمه لو مانجمنت، غنشوفوا هذا المانجمنت نحاولوا أننا نفهموه نتعمقوا فيه شي شوية. Donc, ce module il va être réparti selon 5 parties. غادي يكون مقسم ل5 ديال الأجزاء. الجزء الأول، la première partie غادي يكون فيها l'entreprise et son environnement، الشركة والمحيط ديالها. D'accord. La deuxième partie غادي تكون فيها les fondements du management، يعني ما ينمج هذا المانجمنت، اشنو فيها هذا المانجمنت، شو هما لي بونسي اللي اسسوا هذا المانجمنت، شو هما الافكار ولا التيارات اللي جابت لنا هذا المانجمنت. troisième partie غادي يكون عندنا لي تيز ماناجيريال. لي تيز بحال كنهضروا على القضايا التسييريه، واضح فاش كنهضروا على المانجمنت سي اوتوماتيكمون لا جيستيون، فيها بزاف د الحاجات، فيها التسيير، فيها لورغانيزاسيون، التنظيم. داكوغ. دونك من بعد عندنا لا كاتريام بارتي، الرابع جزء اللي هو يكون بالنسبه لو بروسيسوس دو بريز دو ديسيزيون. يعني لو بروسيسوس هي بحال واحد المراحل اللي كيدوز منا القرار، يعني كيفاش لو ماناجر كياخذ القرار. داكوغ. كيفاش لا ديريكسيون جينيرال كتاخذ القرار، يعني المراحل اللي كيدوز منا باش ان الشركه لونتربريز il prend ses décisions. D'accord. La dernière partie اللي هي la cinquième partie، آخر partie اللي هي planifier et manager stratégiquement. planifier et manager stratégiquement بمعنى بلانيفيو، كيفاش بلانيفيو بحال كنعملوا ان بلان اي ماناجي استراتيجيكمون بواحد الاستراتيجيه اللي هي معينه او لا مختاره. داكوغ. دونك نبداو في لا بروميير بارتي، و بيان سور شاك بارتي كونتيان كوا، il contient des chapitres. داكوغ. دونك في كل بارتي غادي نقراوها، في كل جزء كاين بزاف ديال لي شابيتر، يعني المحاور اللي غادي ندوزو منها. Bien, donc commençons par la première partie اللي هي l'entreprise et son environnement. فاش كنهضروا على l'entreprise راه مفهوم، وفاش كنهضروا على l'environnement c'est un autre terme aussi، واحد المفهوم واحد آخر. داكوغ. دونك خصنا نعرفوا شنو كاين في هاد l'entreprise. دونك أول حاجة نشوفوا le concept de l'entreprise، شنو هو le terme ديال l'entreprise، ما ينمج هاد l'entreprise. Donc, l'entreprise est au cœur de tout système économique. En effet, c'est la cellule de base de l'activité économique. بمعنى الشركة يعني كاينة في القلب ديال أي نظام اقتصادي، أو بالأحرى واحد الخلية مهمة في النشاط الاقتصادي، dans l'activité économique. عندنا la première section، عندنا définition de l'entreprise، يعطينا الشرح شنو هي المعنى ديال الشركة. قالوا لنا l'entreprise est une unité de production de biens et services ainsi qu'une unité de répartition de richesse. يعني واحد الوحدة ديال الإنتاج ديال les biens et services، يعني المواد اللي هي ملموسة، ولي سيرفيس اللي هي عبارة عن خدمات، وهي aussi واحد الوحدة de répartition de richesse، يعني ديال التوزيع ديال الثروات les richesses. D'accord. سي لابروش تراديسيونيل. فاش كنهضروا على هذا الشرح هذا بالذات، واحد الوحده ديال الانتاج ديال البيان وديال الخدمات، او وحده ديال التوزيع ديال الثروات، هنا كنهضروا على لابروش تراديسيونيل. لابروش بحال اللي غنقولوا واحد المبدا تقليدي تراديسيونيل. انا بحال الا نعطيكم ترجمه صحيحه ماشي ترجمه حرفيه، ولكن على حسب لو كونسيبت ديال لي فراز. داكوغ. دونك لابروش تراديسيونيل فاش كنهضروا على شي حاجه اللي هي قديمه، واضح، ماشي لابروش مودرن. دونك لوبوزي ديالها لابروش مودرن، او اللي حنا غادي نشوفوها لابروش سيستيماتيك. داكوغ. مي سولون لابروش سيستيماتيك بالنسبه لابروش اللي هي جديده،
L'entreprise est définie comme ayant des caractéristiques propres. يعني الشركة عندها شي حوايج اللي هما مختلفين, des caractéristiques مميزات propres, يعني مختصة بها غير هي. L'entreprise est donc une unité économique, donc هي واحد الوحدة اقتصادية autonome مستقلة dont la fonction et la production des biens et services marchands. يعني الهدف ديالها, يعني الدور ديالها ولا لا فونكسيون ديالها شنو هي؟ هي ان تنتج لنا دي بيان يعني برودويات, دي سيرفيس خدمات مارشون هي يعني كتدخل الفلوس, واضح؟ ديستيني لين يعني ليش موجه هاد لي برودوي او هاد لا برودكسيون اللي هي مارشوند, لين موجهه لا ساتيسفاكسيون دي بوزوان دي كونسوماتور. اننا لي كونسوماتور شكون هو الكليان, داكوغ اون فان كونت, يعني ان هاد الخدمات او هاد لي بيان ولا هاد الانتاج موجه باش اننا نلبيو الرغبات ديال الكليان, ديال الكونسوماتور, ديال المستهلك. لو كونسوماتور هو المستهلك, soit à d'autres entreprises pour leur propre production, واما شركه وحده اخرى باش حتى هما يعملوا لا برودكسيون. هنايا كنكونوا كنهضروا على الشركه مثلا, واحد الشركه مثلا مختصه انها كتقطع الشجر وكتعمل منه ملوح, كتبيع ديك اللوح. كاين شركه واحده اخرى تشري ديك اللوح وتبرودوي بهم عاوتاني الطوابل مثلا, يفا ريبرودوير, داكوغ. بحال الا غادي تشري ان برودوي سيمي فيني, واضح, تشري برودوي سيمي فيني يعني لا ماتيير ديالها هو الخشب, لو بوا, وغادي تخرج منه الطوابل, داكوغ. دونك تخرج منه ان برودوي فيني اللي هما الطوابل. تري بيان. ابري اون ا لو رول de l'entreprise. شنو هما الادوار ديال الشركه؟ قال لك l'entreprise a deux rôles principaux, يعني جوج ادوار رئيسيه. اول دور هو لو رول ايكونوميك دو l'entreprise. اول دور هو دور اقتصادي, وثاني دور احنا غادي نشوفوه. دونك نفهموا لو رول ايكونوميك دو l'entreprise, شنو هو الدور الاقتصادي ديال الشركه. قالوا لنا l'entreprise est une unité de production, oui, واحد الوحدة ديال الإنتاج. L'entreprise doit produire des biens et des services destinés à être vendus sur un marché en combinant des facteurs de production. يعني أن الشركة فاش كنهضروا على الاقتصاد فأوتوماتيكمون كنهضروا على لا برودكسيون, الإنتاج. دونك الشركة شنو الدور ديالها؟ هو أنها تنتج لنا دي بيان سيرفيس اللي هما غادي يتباعوا دون واحد مارشي en combinant des facteurs de production, يعني من خلال اننا نشاركوا ما بين لي فاكتور دو برودكسيون, الحوايج اللي كيخليونا اننا نعملوا هذا الانتاج. شنو هما؟ اليد العامله, يعني لا مان دوفر. كنهضروا على لي فاكتور طرافاي, يعني الناس اللي كيسيروا لنا الشركه, والناس اللي شيف ديكيب, لي كادر وكذا. والعنصر الثالث شو هما الماتيريال, داكوغ. قالوا لنا لو مارشي اي ان ليو دو رونكونتر. هذا المارشي هو واحد المكان ديال التلاقي ديال لوفر والدوموند. شكون فاش كنهضروا على لوفر هنا كنهضروا على شكون؟ على الشركه, يعني اللي كتعمل العرض ديالها. اي لا دوموند هو الطلب. شكون اللي كيطلب لنا هنايا؟ لو كونسوماتور, المستهلك. او حيث يعني في ذاك المكان سو ديتيرمين لو بري اي لي كونتيتي, يعني تما فاش كيتحدد شنو الثمن او الكميه, لا كونتيتي ايشونجي يعني المتبادله. عطيني مثلا باغ اكزومبل واحد 200 طابل, شاك طابل كتساوي 100 درهم, دونك غنخلص 2 مليون مثلا. دونك ليشونج اي رياجي باغ لي ريغل دو كونطرا. اي بيان سور هاد التبادل اللي كيوقع انك خلصتي فلوس وجبتي الطوابل راه كيكون avec un contrat, d'accord? Donc les facteurs de production, ce sont les éléments nécessaires à la création des biens. Donc on رجعوا قالوا لنا شنو هما les facteurs de production. Facteurs de production هو le travail, هما الناس اللي خدامين. Les ressources naturelles, يعني المواد الأولية, les matières premières. وعندنا le capital technique. Donc 3 facteurs. Bien, passons à autre chose. On va distinguer entre le capital circulant et le capital fixe. شنو هو لو كابيتال سيركولون؟ قال لك هما مجموعه ديال المواد ديال الانتاج اللي هي تهرست, تحولت او تستخرجت من ديك لو برودوي فينال لور دو بروسيسوس دو برودكسيون. في الساعه اللي كان الانتاج ديال هاد لو برودوي فينال
استخرجنا منه شنو؟ استخرجنا منه ديك المواد اللي بقات. il permet de consommation intermédiaire. يعني هاد الكابيتال سيركولون غيخلينا اننا ديك المواد اللي بقات غنعاودو عاود نتجو منها لو برودوي فينال. واضح؟ العكس ديال لو كابيتال فيكس. كابيتال فيكس هو l'ensemble des biens de production qui participent sans être détruits. يعني ما يبقى منا حتى شي حاجه. واضح؟ يعني جبتي كيلو ديال الحديد، ديك كيلو ديال الحديد هو اللي غادي يعطيك هاد البرودوي فينال. نقطه رجع للسطر ما يبقى منه حتى شي حاجه. داكور؟ دونك هذا هو لو كابيتال فيكس. B l'entreprise unité de répartition. دونك ركزوا معايا ما تلفوش. حنا بدينا بلو رول ديال لونتربريز ياك. لو رول اول رول شفناه هو لو رول ايكونوميك. دونك حنا باقي في لو رول ايكونوميك. واضح؟ لو رول ايكونوميك فيها ا و بي. فيها لو رول ايكونوميك. دابا بي لونتربريز unité de répartition. Donc نفهموا شنو unité de répartition. هي l'entreprise doit créer des richesses sous forme de valeur ajoutée. يعني الشركه انها خصها تخلق ثروات ياك، تكري مجموعه ديال يعني العائدات sous forme de valeur ajoutée. les valeurs ajoutées هما القيمة المضافة، يعني الحاجة اللي تزادت لنا à partir des différents participants à l'activité économique. Cette valeur ajoutée servira à rémunérer l'ensemble des agents économiques. دابا حنا ملي غادي ننتجو وغنبيعو، دونك واش غادي نبيعو بالقيمة اللي حنا نتجنا بها؟ نو، غادي نبيعو بايش بالزيادة، دونك بلا مارج. واضح؟ يعني غنبيعو بالفائده. دونك خصنا نستافدوا من هادشي اللي نتجناه. اوتوماتيكمون اون فوا غادي نبيعوه غادي ندخل الفلوس، غنخلصوا شكون؟ اون فا ريمونيري توت لي زاجون ايكونوميك، الناس اللي ساهمت في هاد لا برودكسيون سولون بيان سور لو بوست، سولون يعني المستوى ديال كل واحد. بمعنى نبداو من لوفريي، شاف ديكيب، كادر، ديريكتور. داكور؟ دونك كل واحد غادي ياخذ الخلاص ديالو. On a ici un petit tableau اللي هو ملخص لنا هاد l'unité de répartition. عندنا la richesse créée، يعني داكشي اللي دخلناه، العائد. واضح؟ شنو فيه لاجون rémunéré، يعني الناس اللي تخلصوا. شكون هما؟ احنا نشوفوهم الناس اللي كيتخلصوا. وعندنا ناتور دو سا ريمونيراسيون، كيفاش كيتخلص، باش كيتخلص. اول حاجه عندنا لو بيرسونيل هما لي زومبلويي، هما الناس اللي خدامين في الشركه كامله. واضح؟ اشنو كيتخلصوا؟ لا ناتور دو سا ريمونيراسيون السالير. واضح؟ كل خدام عنده السالير ديالو على حسب البوست ديالو. من بعد عندنا ليتا زائد لي زورغانيزاسيون سوسيال، يعني عندنا ليتا هي الدوله شنو كتخلص لي زامبو. واضح؟ لي زورغانيزاسيون سوسيال شكون هما؟ سي ان اس اس، لا مو، سيمير. واضح؟ هادو شنو كيتخلصوا؟ لي كوتيزاسيون سوسيال، القطاعات الاجتماعيه ولا الضريبيه. داكوغ؟ من بعد عندنا لي بريتور شكون هما لي زيتابليسمون دو كريدي، الناس اللي كيمشيو يجيبوا كريدي من عند لي بانك. لي زيتابليسمون دو كريدي هما لي بانك. داكوغ؟ دونك لي بريتور شنو كياخدوا معانا؟ لي زانتيري. ركزوا معايا لان تما ما عملتش اونطري باش تهود ديك لي بريتور كل وحده بوحده. لي بريتور قلنا كيديو لي زانتيري، الفوائد. لي بانك، لي زيتابليسمون دو كريدي اللي هما لي بريتور كيديو الفوائد. من بعد عندنا لي زوبورتور دو كابيتال، الناس اللي عندهم، الناس اللي جابوا لنا كابيتال ديك الشركه. الا باغ اكزومبل كانت اون سوسيتي انونيم، شركه مجهوله الاسم، كيديو دي ديفيدوند. لي ديفيدوند هما العائدات ولا هو النصيب ديال كل واحد عنده كابيتال. هذا عنده 35% من كابيتال، ها شحال جاتو. هذا عنده 50% من كابيتال، ها شحال جاتو. هذا عنده 20، ها شحال جاتو. من بعد عندنا لونتربريز، عندنا ريفوني نون ديستريبيوي. دونك لونتربريز ما عندهاش شي، يعني لونتربريز كترم كمفهوم ما عندهاش شي دخل، دونك هو مفهوم. داكور؟ فوالا. Alors, salina le rôle économique, on va passer au rôle social de l'entreprise. الدور الاجتماعي ديال الشركة. قالوا لنا aujourd'hui l'entreprise a un double rôle social، عندها جوج ديال الأدوار الاجتماعية. vis-à-vis de son personnel dont la motivation doit être prise en compte، يعني
الموتيفاسيون ديال البيرسونيل، التحفيزات اللي كيعطيوها الناس اللي خدامين، مثلا السالير راه سي ان موتيفون، فاش كتزيد السيد في السالير راه كيفرح. بريمات، بريم دونسيانتي، بريم ديال لا بريزونس، بريمات. وتاني حاجة عندنا ان ميتي فالوريزون فيزافي لونسومبل دو لا سوسيتي. ان ميتي فالوريزون يعني واحد الدور اللي كيقوم به اللي عنده واحد القيمة مضافة للشركة. داكوغ. اون افي l'entreprise a des comptes à rendre à ses associés et aussi à ses partenaires. فاش كتعطيهم des avantages، فاش des avantages هما شي حوايج كيستافدوا منهم les employés. D'accord. À ses partenaires, عندنا les syndicats, les collectivités locales, les clients, et doit se procurer de la formation, la lutte contre le chômage. Donc الدور الاجتماعي ديال الشركة أبار أنها كتهتم بالخدامة ديالها وكتموتيفيهم، دور خارجي أيضا من الناحية ديالش أنها كتعمل واحد فورماسيون، أنها كتفورمي بعدا الناس، كتوعيهم. تقدر تكون كتعمل الشركه بزاف ديال الادوار خارجيه، انها كتعمل حملات توعويه، انها كتحارب الشوماج. راه فاش كتدخل الناس يخدموا، فاش كتوفر مناصب الشغل، راه اوتوماتيكمون كتحاول انها تحارب ظاهره البطاله. لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون، انها كتحافظ على البيئه. On parle alors de l'entreprise citoyenne. هنا كنهضروا على الشركه المواطنه، يعني واحد الشركة اللي هي عندها واحد الدور اجتماعي كبير. En résumé, l'entreprise est le lieu où se crée la richesse. يعني الشركة هو المكان حيث تخلق ثروة. D'accord.